Salut tout le monde, bonjour dans ce deuxième vidéo. Euh, dans la fonction principale, c'est déterminer ou bien utiliser le logiciel CGPédition pilotée facilement بلا مشاكل بلا والو. المهم نبداو بأول حاجة توجور هي la création ديال الفيشي بي fichier nouveau. من بعد كنختار un emplacement سميوها توجور TCE. Ok, l'étape qui m'intéresse beaucoup هي هادي. Il faut vérifier que la case est cochée d'une société déjà existante. C'est important. بعد ندير parcourir هنا فين غادي نمشي نقلب على الفيشي ديالي اللي هزينا من Agro Maroc TCEMP اللي هزينا عند Tubani. فوالا صافي دابا كنبقى غير suivant حتى la raison sociale. Donc suivant. Voilà, la raison sociale toujours TCE. صافي كنعمر غير لا ريزون سوسيال في لي دو لوجيسيال، كنعمر غير لا ريزون سوسيال. داكشي الاخر سا مانتيريس با. اوكي سيفون تيرميني. فوالا من بعد ما كندير ليطاب الاولى كنجي كنفيريفي واش عندي لي روبريك سون عامرين، كنفيريفي كنلقاهم فوالا كلشي هو هداك. La troisième étape après la vérification, c'est vérifier les bulletins modèles. Voilà, les 4 bulletins modèles. On a un salarié parmi, soit il a un contrat en APEC, ou là c'est un ouvrier, ou là c'est un employé, ou là un cadre. Les plus utilisés, ou un ouvrier. Voilà. Liste fiche de personnel. Allié à la 4e position, quand j'ai la création d'un salarié. Voilà, matricule 1, 2, 3, monsieur, je sais pas, toujours TCE, monsieur TCE. Prénom, LLMI. Normalement prénom رسمي محمد. بعد هنا célibataire ولا marié selon la situation. هنا غادي نوريكم واحد القضية. إلا كان marié وعنده charge مثلا 2 enfants ولا 1 enfant يبارك واحد واش بغاهم. هنا باش كان كيقولنا بلي خاصك تلقى واحد الفوق وهنايا واحد لتحت. يعني هنا راه بحال الا ما كانش هاد البلاصه زيرو، يعني بحال ما كاين لا اونفون لا والو. كنجي الانفون كنبدا نكري، كنسميهم شي سميه جو سي با شنو. هادو ولادو خصو يكون نفس الكنيه ديالهم. المهم مثلا لا دات دو نيسونس مانتيريس با، مثلا 2018 فزاد 2017. اوكي فوالا. سي فو فيريفي كو راه كاين واحد الفوق وكاين واحد لتحت. دابا صافا نمشيو لي كوردوني. ادريس ماشي مشكل. هنايا ما كيهمنا حتى حاجه. كونطرا سي دي اي ولا سي دي دي ماشي مشكل، بحال سي دي اي مثلا. دات دو ديبي هذه هي مهمه كتكون معطيه في ليكزيرسيس، اولا دات دومبوش. دات دو ديبي لا ماشي هادي، دات دومبوش مازال كاينه في. صافي هنايا غادي نعمر جوست لا كونطرا. هنا فوالا نشوف. تسمحوا لي نوقف الفيديو شويه. فوالا كنت كنقلب على لا دات دومبوش، ها هي لقيتها. هنايا فين خاصك تعمرها هي لا دات فوقاش بدا الخدمه ديالو. مثلا لو 12/01 الذهب 2000 مثلا. في 2000 دونك دوبل زيرو. هاد لا دات دومبوش سي اوبليغاتوار وكتكون معطيه لنا بيان سور. هنا بقات لنا لا بارتي بي. هنا on va sélectionner le bulletin modèle qui correspond au salarié. واش un ouvrier ولا شنو نخدمو دابا. employé
اوفغيي ديجا خدمنا عليه ماشي مشكل. اوفغيي لالا لو طون اوغيغ ديالو هنايا مثلا نديرولو 19 درهم للساعة. صافي هادشي لي كنعمرو من بعد. اوكي الا لاحظتو ما خرجت لنا حتى شي علامه هنا، يعني كاع لي زانفورماسيون اللي هما غيساعدونا باش نصاوبو البولتان سالاري سون بريزون بدون استثناء. يعني الا خرجت لك شي علامه هنا كما تيقول صديقي ضرب راسك بالصرفيقه وعاود الحساب هنا، عاود ليزيطاب من الاول وفيريفي واش ناقصك شي حاجه. المهم الا خرجتكم شي علامه راه تلقاو داك الدوكيمون ديالك راه كيوريك مثلا الا كانت شي علامه شنو هو زعما لا سوليسيون اللي ممكن تتبع. بقات لنا اخر حاجه هي بولتان سالاري. مثلا عندنا هذا هو السالاري اللي كرينا. فوالا هنا فين كاين شويه الخدمه. المهم بداو بروبريك هنا غنبداو نتقداو. نورمالمون هادو ما تيكونوا مقدر ميكونوش، وممكن نمحيو هادو يعني كاينين في البولتان موديل. حنا مثلا ما غيعطينا شي وحدين وشي وحدين ما غيعطيوهمناش. اللي ما غيعطيوهمناش غنحذفوهم. مثلا لي زور سوبليمونتير غادي يكونوا بريم دونسينتي كاينه، بريم دو سيزون ما غاديش تكون، الفو لو ديزاكتيفي. هي activer la rubrique. Si je fais activer la rubrique, activer une rubrique, voilà كنبرك على سوبريمي في الكلافي وكتمحى. مثلا بريم دو روندمون خليوها، بريم دو فان داني نو، بريم دو بلو خليها، انديميتي دو ريسك خليها، انديميتي دو بانيي. اوكي هادو راه فيهم ديجا ان مونطون. فيت اتونسيون راه كيكون فيهم لي مونطون يفو لي فيريفي. مثلا هاد بريم دو بلو راه فيها واحد 100 هنايا كنبدلوها. كوتيزاسيون سي ان اس اس كيبقاو. البريليفمون دو هير اكونت اكسبسيونيل ما غيكونش. retenu exemple arrondi دو موا ما غيكونش. arrondi دو موا صافي نحتاجو غير هادو. فوالا مثلا سيادنا عندو سيادنا في البريم دو روندمون 200 درهم اونطري. مثلا بريم دو بلو الفو موديفي مثلا نديرو فيها 300 درهم. indemnité de risque 100 dirhams. indemnité de panier 500. كنعطي غير دي زيكزامبل هادو راه تيكونوا معطينا في retenu exemple 250. frais de déplacement justifiés 400 900 490 900 فرنسي كتاكل لاصق. اكونت ريغوليي مثلا عطيناه 430 درهم كوم اكونت. هادو كيتعمرو على حسب ليكزيرسيس. retenu exemple 120 درهم. اوكي فوالا شنو بقى لنا دابا؟ بقات لنا هاد لي زور سوبليمونتير نمشيو لهم فالور دو باز. اور سوبليمونتير هنا ديال 125 عندنا مثلا 15 ساعة وخدم 7 سوايع وخدم 20 ساعة مثلا فهادوك. اوكي راني كنعطي غير دي زيكزومبل يعني ما كندير حتى حاجة. دونك فاش كنعمرو لي زانفورماسيون كاملين كنبداو نحسبو. bulletin calculé fermé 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 fermé. اوكي édition هي خديجة بغيتك تسولتيني على لامبريسيون ديال bulletin موديل. من هنا كنديروها édition. اوكي aperçu avant impression. اوكي fermé. فوالا هادي هي البولتان ديالنا وهادي اخر ايطاب. مسيو تي سي او محمد. فوالا لا سي فو فيريفي راه هادشي كامل تقريبا. عندنا الصالير دو باز
خرجت لنا فيه 3629 درهم. لي زور سوبليمونتير تا هما راهم عامرين. بريم دونسيانتي راه كالكولي. بريم دو بلو. لي كوتيزاسيون سانساس بلو طو ديالهم اكزا. لي كوتيزاسيون سيمير فيها هنا 3% على حسب الاكزارسيس. المهم الصالير نيت بيي كيكون لتحت اللي هو 5658.05. المهم هاد لابارادي التالية هي اللي كنهزو منها لي زانفورماسيون اللي كيطلبو منا الاستاذ في الامتحان. المهم كنتمنى نكون جاوبت على كاع الاسئله ديالكم وبالتوفيق ان شاء الله. ميرسي، على بروشين. هانتوما نخرجوكم شي شويه من الجو ديال القرايه، نطلق لكم هذا الفيديو هذا تفرجوا فيه مورا ما تسالي وهاد الحريره اللي صوبت لكم ديال لابي. هذا الفيديو كيعجبني بزاف. Say